صباح الخير الحباب، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كما راكم تشوفوا جيت اليوم فيديو جديد ووصفه جديدة منعشه. كما راكم تشوفوا كان البارح l'anniversaire تاع مولا بيتي، نقولوا ربي يحفظك لينا وربي يعطيك الصحة وربي يعطيك العمر ويطول لك في عمرك ويعطيك راحة البال ويخلينا لبعضنا. ندخلوا في الوصفة بسم الله. الوصفة تاعنا هي la mousse تاع ال citron. كي نقول لكم وصفه منعشه يعني ما شاء الله. نبداو الوصفة مع بعضنا. الوصفة واش فيها؟ فيها زوج صفار بيض، نحطو من جهة، نحطو قبل نحطو نص اطر حليب تفيض، نخليوها à côté تفيض وتخليوها تبرد شوية، من بعد تولي دافيه باش نخدمو بها. من جهة زوج صفار بيض، 100 غرام سكر عادي، اللي ما عندهاش الميزان دير قيس 4 مغارف تاع ماكله، ونديرو عصره تاع القارص. نخلط هذاك السكر مع العصره تاع القارص مع صفار زوج بيضات، ونجيب فنجان حليب ونخلط بالشويه. نخلط المقادير هذه مع بعضها ونزيد لها زوج مغارف تاع ماكله فرينه، ماهمش معمرين بزاف، normal شوية bon، ياكم شفتوهم كيفاش. ونخلط المقادير هذه مع بعضها حتى تنسجم. بعد ما نخلطها مع بعضها واش ندير؟ نزيد نحطها مع الحليب هذاك، نحط في حاجة ثقيلة باش ما تلصقناش، نحط في حاجة ثقيلة خير. المقادير هذيك فرينه، السكر، البيض، زوج صفار بيض، هذاك الفنيج تاع الحليب، العصرات القارص، ونزيد لهم نص لتر حليب قلت دافيه، ونحط بشوية ونخلط باش ما يطيبوليش هذوك الصفار البيض هذاك. نخلط مليح ومن بعد نديوهم على النار، نبقاو نطيبوا النار دليله ونحركوا حتى يتقال معنا هذاك الخليط. تقال معنا الخليط على النار، شوفوا كيفاش راهو ثقيل. نحط نفرغوه في les rampes اللي راح تحطوهم ولا les verrines اللي راح تحطوه فيهم، ونخليهم يبردوا. انا كنت وجدتهم الصباح وخليتهم حتى في الليل كي قربت الحفلة تاع l'anniversaire ووجدتهم. الوصفة هذه باش نقول لكم الله يبارك تهبل. شتو هما هكذا نزيدوا لهم يبردوا شوية، ومن بعد نزيدوا لهم عصره تاع citron، عصره تاع قارص مليح، خليهم يبردوا شوية ومن بعد نزيدوا لهم عصره تاع قارص مليح ونخليهم à côté. كي قبل ما نعودوا راح ناكلوهم قلنا درنا صفار البيض، البيض هذاك نحط له رشه تاع ملح ونطلعوا بال mixeur لا بال batteur، طلعيه حتى يولي en neige، حتى يولي طالع ثقيل. شوفوا كيفاش ما يطيحش من الصحن والله، وشوفوا كيفاش طالع ما شاء الله. البنات سامحوني صوتي راني ب la grippe. ومن بعد نفرغوه على هذاك صفار البيض ونخلطوه الفوق الفوق، ما نكسروش هذاك البياض باش يجي مليح ويجي خفيف ويبان. نخلطوهم هكذا الفوق الفوق ونزيدو نعصرو. انا تحبي تعصري لهم القارص، تحبي ما تعصريش، وزيدي لهم هذيك le zeste تاع ال citron باش يطلق البنه، والديكور ليك واختياري. نتمنى الفكرة وصلت والمعلومه وصلت. شهية طيبة وسلام في فيديو اخر ان شاء الله.